الله الله سد علي الطريق. عشان ما أمشي لقدام غطى طريقي بالظلام، سلبني كرامتي بين الأنام. الله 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 سد علي الطريق. عشان ما امشي لقدام وغطى طريقي بالظلام، سلبني كرامتي بين الأنام، سلبني كرامتي بين الأنام. الله الله نزع من راسي تايه الهزه والوئام، هدمني من كل جهه ومزغ احشائي، وقطع مثل الشجر رجائي، حسبني عدوه اللدود واشعل علي غضب بلا حدود. زحفت جيوش لمهاجمتي وحاصروا ثكنتي وتعمغت مأساتي، إخواني بعدوا مني أقربائي تركوني وأصحابي نسوني وما عارف يهجروني. عمالي وخداماتي بقوا يتجاهلوني، بقيت في نظرهم زي الغريب، وإذا ناديت واحد من عبيدي لا يسمع ولا يجيب. حتى وين ترجيت بنفسي لا يهتم أبدا، وكأنه لا يسمع حسي. أصبح يزداد ألمي وزوجتي تكره ريحة فمي، إخواني وأخواتي كرهوني، حتى الصغار يستصغروني، ولما يشوفوني يستهزوا بيا. كل أصدقائي اللي كانوا بيخدموا معايا كرهوني، واللي كنت بحبهم جافوني.
كملت من لحم الدنيا، فلت من الموت بشعرة، حنوا علي يا أصحابي، لأنه يد الله بقوة ضربتني، وانتو كمان ما بتنصفوني لغاية 200 حتلوكوا سيرتي وتاكلوا لحمي. يا ريت كلامي يتسجل ويتكتب في كتاب ويتنقش في صخرة للأبد. أنا عارف إنه اللي حيفديني حي موجود في وقته حيجي، وعند الله بشفاعته ينجيني، وحتى بعد فنا جسمي بعد قيامي حناجي الله، نعم أناجيه ويسمعني، قلبي في شوق جارف لمناجاة الله يا الله يا الله.